السلام عليكم امهاتي، السلام عليكم خواتاتي الغزالات، يا احلى ويا اغلى متتبعات. كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير وفي احسن الاحوال وانتم كتشاهدوا هذا الفيديو. وما نساوش نبداوه كيف العاده بكلامنا بالصلاه على نبينا، اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. مرحبا بكم معايا في فيديو جديد وروتين جديد. اليوم ان شاء الله روتين غيكون مميز وكله طاقه وكله حماس بعد غياب. والله البنات يا امهات ويا خواتاتي الغزالات، الى توحشتكم بزاف بزاف، توحشت نصور فيديو نحطو لكم، توحشت نقرا تعاليقكم زوينه. شكرا لكم على وقفتكم معايا، شكرا على دعمكم وعلى حبكم وعلى تشجيعكم ليا. والله العظيم الا حتى انا كنبغيكم قد ما كتبغيوني، قسما بالله ربي اللي شاهد عليا. شكرا لكم بزاف، كاملين سولتوا فيا، كاملين شطنتوا على ولدي، فشكرا لكم بزاف بزاف. نتوما يعني والله العظيم رجعتوا خوتي ورجعنا عائله وحده. يعني حسيت ان بزاف ديال الناس كيبغيوني وواقفين معايا، والحمد لله ولدي ولا بخير وعلى خير بفضل الله سبحانه وتعالى وفضل الدعوات ديالكم. ما شاء الله شحال من اخت دعات معايا، يعني راه ما نقدرش نحسب لكم، فشكرا لكم بزاف بزاف. والله يخليكم ليا والله يخليكم تاج فوق راسي. ودائما كنقولها لكم، راه بلا بكم ما كايناش، يعني ما كايناش شي قناه سميتها زكيه. المهم البنات بالنسبه للفيديو ديال هذا النهار، غنشارك معكم روتين. هو راه شاركت معكم روتين كامل، شاركت معكم الصباح وشاركت معكم العشيه. جاو عندي الضياف وجدت لهم وصفات الكوتي، ولكن قسمتهم على جوج. غنقسم لكم، غندير لكم الجزء الاول دابا، نحط لكم روتين صباحي، وغدا ان شاء الله غنشارك معكم العشيه الوصفات اللي وجدت لضيافي. راكم عارفين دابا مع الوليد خرج من الطبيب وكيجيو هكا الناس يطلعوا عليه، فقسمت لكم على جوج. فجيت تندير المونتاج جاني طويل بزاف، فقلت غنقسموا لكم، غنشارك معكم هاد الصبيح شنو درت في الغداء وعادي وهكا والجميع. راكم عارفين كنت في الطبيب وداك الشيء. المهم بالنسبه للبنات اللي غيقول لك هذا الفطور هذا، لان جاني واحد الهجوم واحد النهار على فاش درت واحد النهار بحال هذا الفطور. هذا الفطور انا راه كنديرو سواء كان عندي شي حد ما كانش عندي، كنبغي نفرح وليداتي، كنبغي نفرح راسي. فيعني مهم كل واحد تيبغي يفطر باش ما بغى. المهم بالنسبه هاد النهار هذا راه معايا واحد المتتبعه اللي شرفاتني ونوراتني، وكنقول لها شكرا لك بزاف على وقفتك معايا وعلى دعمك ليا. مسكينه جات عندي من هولندا، كتحماق على يحيى وعلى ادم، سمعات ونعت في الطبيب، جات مسكينه كتجري، اقسم بالله الحاله فاش دخلت عنده الطبيب مسكينه كترعد. يعني شكرا لك بزاف. هي الاخت سميتها امينه، جات عندي من هولندا، جات عندي البارح للكلينيك، بت معانا صافي، جات معانا نيت نيشان هكا للدار، غادي تجلس غدوز معايا شي ايامات وصافي. وراكم عارفين انا كنت في الطبيب وداك الشيء، والثلاجه خوات وما موجده حتى شي حاجه، فدرت هذا الشيء اللي قسم الله. كان عندي هكا القريشلات في الكونجيلاتور، وشريت الباكيط وصافي الفرماج الكونفيتير، شويه ديال التمر شويه الشريحه والبيض، اللهم اديمها نعمه واحفظها من الزوال، راه هي اللي جالسه هنايا في الجنب. وتا واحد الاخت هي جات عندي للكلينيك، كنقول لها تحيه كبيره لك، مريم مرزاق، مسكينه هي غير متتبعه، سولتني فين نعس ولدك وقلت ليها هي تجي لعندي، فشكرا لكم بزاف بزاف. وصافي البنات هذا الشيء اللي كاين. انايا من بعد ما فطرنا مباشره دزت البنات التصبين، عرفتي راكم عارفين الحوايج ديال الطبيب تجمعوا ليا، والطلامط ولدي كيرد ليا الدار حاله، الطلامط رد عليهم، الملايه ترد عليهم. عرفتي هذا الصباح دوزنا غير في التخمال، يعني ما صورت لكمش كلشي باش ما تملوش، دوزنا غير في التخمال وفي الشقه والتسياق. الاخت امينه مسكينه عاوناتني، تبارك الله ما شاء الله عليها، قالت لي زكيه الا بغيتي يعني نحس براسي انني في داري وماشي برانيه غير متتبعه، خليني نعاونك في الشقه، فخليتها على راحتها. قلت لها الدار دارك وانا متتبعاتي كلهم فوق راسي، يعني اي وحده جات عندي مرحبا والف مرحبا، وتحسب الدار ماشي غير تحسبها دارها، دار امها وباها. المهم هنا البنات حنايا قسمنا الشغالات، هي تكلفت هكا في بيت النعاس والجميع، مسكينه هزات الصالون خملاتو، لان كيف قلت لكم عامر بريحه الرضان. وهنايا انا البنات تكلفت بالكوزينه، راكم عارفين كل وحده كتكون في دارها كتكون عارفه القناه، عارفه فين ترد الميعنات. انا تكلفت هنا بالكوزينه، وتكلفت هنايا يعني بالغدا. المهم الغدا غادي ندير واحد الدجاجه معمره، مسكينه تشهاتها كنت شفتها في واحد الفيديو، غير غندير ربع طريه اخرى، لان انا كل خطره كندير الدجاج كنخربق فيه شرموله وصافي، ندير شليضه وعويصير وصافي. وفي العشيه كما قلت لكم ما غنكملهاش معكم، تسناوها غدا ان شاء الله، اللي فيها شهيوات واعرين واعرين واعرين. انا ادم شوفوا كيجي كيهرب ليا، واخا ما بغيتش نبقى نبينهم، ولكن يعني هكا شي لقطات كيبقاو يهربوا لك، ما عندي ما ندير، ولكن ما غاديش نبقى نبينهم، غندير بالنصيحه ديالكم، لان بزاف د البنات قالوا لي ما تبقايش تبيني ولادك هكا. دابا انا
كنشقى هو كيهرب ليا، اما يعني باش غنصورو وندير معاهم فيديو فما عمرني ما غادي نعاود، لان بزاف د البنات قالوا لي ما تعاوديش تبيني وليداتك. وهي صراحه كيقولوا لي العين حق هذا، ولكن راه يعني مكتابه لولدي غادي يدير ديك الطيحه. يعني حنايا بالنسبه للبنات اللي بغاو يعرفوا شنو المشكل اللي وقع لولدي، يعني كنا البنات لابسين حوايجنا في الروتين ديال نهار السبت، غادي نخرجوا باش غادي نتقدى داكشي اللي خاصهم في بيت النعاس. كيلعب معاه بابا غير بواحد البونجه، واحد البونجه ديال الطوموبيل كيلعب معاه، يعني طاح في بلاصتو، ماشي طاح واحد المسافه طويله ولا طاح من السداري ولا من الطبله، طاح في بلاصتو، جا على جنبو اليسر. الولد داخليه صافي فاش داخ هديناه لواحد الكلينيك هنايا. عندنا هنا معروف في مكناس، ديتو كلينيك القندوسي. صافي داروا ليه سكانير، فاش داروا ليه سكانير ضربوا له واحد الابره، قال لك راه ما عنده حتى شي حاجه، صافي ديوه. فاش جبناه للدار ديك العشيه نيت اللي حطيت لكم الروتين قلت لكم راه ولا مزيان، الولد في الليل تدهورات الحاله ديالو، سخف ليا، ما بقاش كيعقل علينا، ما كيهضرش معانا، كنهضروا معاه ما كيهضرش، ما كياكلش وما كيوقفش، كنوقفوه كيطيح، والراس ديالو كله تعوج ليه، كله هكا مايل، ما كيوقفش كاع راسو، بحال فيه بوزعزع. صافي نضنا عيطنا نيت للكلينيك، قلنا لهم شنو وقع قال لك دابا تجيبوه. فاش ديناه قال لك راه حالته ماشي هي هذيك، نورمالمون فاش ضربنا له ديك الشوكه خصو دوز 6 السوايع ويتواقد الولد يفيق، هو ما تواقدنا. صافي فاش دينا نعسوه واحد اليومين وصافي البنات علقوا له السيرومات، المهم قاموا بالواجب ديالهم حتى تواقد ليا الولد. هو غير تزعزع له المخ من البلاصه ديالو، داكشي علاش بقى دايخ وما بقاش كيعقل. ولكن الحمد لله ديك اليومين اللي نعس فيها في الطبيب، يعني بدوك السيرومات وبدوك الادويه اللي كانوا كيعطيوه فتواقد ليا، والحمد لله دابا ولا كيوقف ولا كيهضر. غير هما قالوا لنا ما خصوش يمشي يقرا مده 15 يوم، ما خصوش يلعب، ما خصوش ينقز، ما حتى حد خصو يقيسو لراسو. وصافي البنات الحمد لله دابا رجعنا للدار ومتبعين له الدوايات. هادشي اللي كاين هنا البنات. صافي من بعد ما جمعت الدار ديالي وجفيتها، المهم كما قلت لكم راه تعاوننا انا واختي امينه. انا البنات غادي ندوز باش نشرم لواحد الدجاجه. هاد الدجاجه البنات كملاحظه راه شرملتها هي الاولى في الفطور، لان خصها ترقد مزيان راه قبل من الفطور. غير انا في المونتاج درتها لكم هنايا في هاد البارتيه هادي، لان الدجاج خصو راكم عارفين ايبات ولا جلس واحد 4 السوايع ولا 6 السوايع. انا خديت البنات شويه ديال التحميره فلفل احمر، زدت عليه شويه ديال السكينجبير، معلقه صغيره نيت عامره، شويه ديال الملحه، زدت عليه شويه ديال الهريسه، وزدت هنايا 2 معالق صغار عامرين ديال الموطارد. وهنايا البنات غادي نزيد معلقه صغيره ديال السمن. انا هاد السمن عندي يعني داك الحلو ماشي داك الحار، ما ديروش داك المجهد كيطلق واحد الريحه خانزه. وهنايا البنات غادي نزيد واحد 4 الفصوصات الثومه كبار نيت يكونوا قدهم قداش، الا كانوا صغار يدير واحد هكا 5 ولا 6 باش كتجي ديك الريحه ديال الشرموله زويونه. صافي البنات هنايا غادي ناخذ داك اللب ديال نص حامضه مصيره، غنحيد لها غير داك اللب ديالها الدخلاني، غادي نديرو هنايا هكا لداخل. انا راه عندي الحامضه كبيره، الا كانت صغيره ديروا الحامضه كامله. وهنايا صافي البنات زدت شويه ديال القزبور والمعدنوس، المعدنوس يكون كثير على القزبور، وزدت شويه زيت الزيتون وواحد 4 كاس ديال الماء غير باش تجمع ليا ديك الشرموله. وصافي وغادي نخلطهم مزيان مزيان، وغادي نشرم الدجاجه ديالي، غادي نفلحها مزيان من الصدر ومن الفخاض ومن الجناب باش تدخل هذيك الشرموله. وكيف ما قلت لكم هاد الدجاجه انا راه صوبتها هي الاولى، رنت عليها على الصباح وجلست لي تقريبا شي 3 السوايع ولا 4، راه حتى دارت 11 بيله نيشان، عاد رديتها تفور لانني غادي نفورو وعاد غادي ندخلو من بعد الفران. اما فاش كتشرملوها وتحطوها مباشره في الطيب راه ما كتجيش لذيذه نهائيا، خص ديك الشرموله تدخل لها العظام ديالها، تدخل لها الداخل ديالها، ولا كيف ما قلت لكم بيتو هي من الاحسن تبات كتجي بنينه. صافي هنا البنات من بعد ما عمرتها ما شرملتها، انا خديت الشعريه الصينيه ديال الروز تتكون احسن من ديك الاخرى، درتها هكا في الماء طايب حتى هكا لوات ليا، وحيدتها قطرتها وقطعتها بالمقص. وصافي حتى خصها تقطر مزيان. زدت عليها انايا واحد البصله اللي تكون متوسطه، من الاحسن تكون البيضه، وزدت عليها انايا واحد 4 ديال الفصوصه ديال الثومه، حكيتهم البصله حكيتها والثومه حتى هي حكيتها. وصافي هنايا البنات غادي نزيد ديك نص حامضه اللي حيت لها داك اللوب ديالها، غنقطع القشره ديالها هكا قطع صغيره على شكل مربعات، ويزيدوا زيد داك الزيتون المقطع انا راني ما درتوش مع تالفه، ومهم العقل ما كاينش. وصافي هنا البنات غنزيد لها شويه ديال الكمون، وغادي نزيد هنايا شويه ديال التحميره، وصافي وغادي نزيد ليها شويه ديال الملحه وشويه ديال الابزار وشويه ديال السكينجبير، شويه ديال الهريسه وشويه ديال القزبر والمعدنوس وشويه ديال زيت الزيتون، وغنخلطهم مزيان. وغادي نزيد معلقه ديال الموطارد، انا راه نسيتها غنزيدها هنايا حتى الاخر، معلقه ديال الموطارد.
وصافي كيف ما قلت لكم يمكن لكم تزيدوا الزيتون مقطع والكبده ديال الدجاج. حنا ما كناكلوهاش الكبده ديال الدجاج، زيدوها الا كتاكلوها كتسلقوها هكا بشويه د الماء والخل وكتقطروها وكتقطعوها مربعات وكتزيدوها لهاد العماره هادي. وصافي البنات غادي نعمر الدجاجه وغادي نسد لها رجيلاتها. المهم اللي ما كتعرفش المبتدئات اللي ما كيعرفوش يسدوا الدجاجه عقدوها بداك الخيط الغذائي وصافي. وغندوز البنات نديرها مباشره في البرمه كيف ما قلت لكم. غنفورها عاد غادي نحمرها. انا البرمه راه رديت الماء كيسخن، درت فيه واحد نص حامضه باش ما تكحل لياش البرمه وصافي. وغادي نحطها على الجهه ديال الصدر باش طيب ليا دغيا. وغادي نغطيها ببابيه الومنيوم باش يعني ما تشدش الوقت، لان قلت لكم انا حتى ل 11 عاد رديتها طيب وانا خصني الوحده نحط الغدا كيكون راجليجه وصافي. المهم هنا البنات دزت باش غادي نصاوب واحد العصير بحال اللي كنت صاوبت معكم ديال الفريز. درت هنا نص لتر ديال الحليب، 4 المعالق كبار عامرين ديال سكر سنيده، وغادي نزيد عليهم هاد زوج شاشيات جوج ساشيات نتاع الفلون ديال الفاني، داك الفلون الصغير. وغادي نحرك مزيان مزيان حتى يغلاو ليا، يعني حتى يرجع ليا بحال الشكل ديال الفلون كيغلى. هذا راه شاركته معكم البنات بالفريز، ودابا غنشاركو معكم هكا بالبنان. صافي هنايا من بعد ما غلا ليا البنات غادي نديرو هكا في واحد الزلافه ونخليه حتى يفقد الحراره ديالو، وعاد غادي نديرو في الثلاجه يبرد. نسبقوه هو الاول لان نخليه نطحنو هو الاخر، لان فيه البنان خصو يتطحن في اخر لحظه باش ما كيكحلش. هنايا البنات غادي نرد الخضرات تفور، خيزو والقرعه وبطاطا، درت لهم شويه د الملحه باش غنسوطيهم. البنات عافاكم ما تديوهاش في الهضره ديالي لان راه ديك الخلعه رجعت عليا، انا عاد خصني غتكوي ليا ماما وكندخل ونخرج شويه في الهضره بالخلعه، راه داكشي اللي داز عليا ما ساهلش. المهم انا البنات رديت الفلفله كتشوى باش حتى هي غادي ندير شليضه وصافي. هادشي اللي كاين. الخضره راه وجدات ليا، الفلفله حتى هي راه وجدات. هنا الدجاجه من بعد ما خرجتها من هاد الكسكاس دهنتها بشويه د الهريسه وشويه ديال الزبده ودخلتها تحمر. وهنا ديك الشعريه اللي كانت بقات ليا شط ليا من الدجاجه غنردها هنايا البنات تفور. كتردوها كتفور وكتحطوها هكا في الجنيبات وصافي. المهم الدجاجه راني دخلتها شعلت عليها الفران من التحت ومن الفوق 300 درجه غير تحمر، راه مدهونه بالهريسه ومدهونه بالزبده، راه دغيا كتحمر وصافي. والعصير حتى هو راه عندي في الثلاجه كيف ما قلت لكم، هذا كنخليوه اخر حاجه. هنا البنات بالنسبه للخضره درت شويه د القزبور، شويه د المعدنوس، شويه د زيت الزيتون، شويه د الملحه وشويه د البزار، شويه ديال الكمون، وزدت هنايا حتى شويه ديال التحميره باش تعطي ليا شويه د اللون وصافي. وهنا البنات غادي نصوطيهم كاملين، غادي نخلطهم كاملين، يعني ما غنديرش كل حاجه بوحدها. عرفتي البنات الكنه ما كايناش والله، غير حيت معايا المتتبعه وهكا خصني ضروري نوجد ليها. كنقول لها من هنا غير قبلي عليا وصافي، راكم عارفين ما كانش والواحد هكا كيكون ديك الخلعه كترجع عليه. والله البنات الا الهضره ديالي وليت تندخل ونخرج فيها وما نعاود لكمش الحاله ديالي، غير الله يدير الخير وصافي. هنا البنات من بعد ما جمد ليا داك الفلو هكا درتو في مولينيكس، وهنا زدت عليه جوج بنانات صغيورين. الا عندكم البنان كبير ديروا غير وحده لان راه كيجي ثقيل باش ما يتقل لكمش. وهنايا البنات غنزيد الحليب، زدت انا تقريبا نص لتر وزدت عليه شويه لان هذا كيجي ثقيل بزاف فيه البنان وصافي. وغادي نطحنو وغادي نحطوه هكا في القريعه كيف ما قلت لكم. هذا كتخليوه اخر حاجه حتى كتقربوا تحطوا باش ما كيكحل لكمش داك البنان. فهكا في العصير شوفوا البنات الشكل ديالو كيجي، راه كيجي ثقيل وكيجي غزال. حتى امينه راه عجبها قالت لي غزال ربي درتي في هذا العصير، مع هي كانت كتجمع ما شافتنيش راه درت فيه الفلو، ولكن حتى داك ديال الفريز كيجي البنات خطير. وان شاء الله دابا نشارك معكم حتى ديال الشكلاط كيجي هكا شي حاجه زوينه ومختلفه وكيجي كيف ما قلت لكم بحال داك الشكل د عصيري، والوليدات كيبغيوه والله العظيم. انا ولادي الا كلاوه ليا زعما شربوه وصافي. هنايا البنات الغدا ديالنا راه وجد. هنايا دزت كنحط شلاضه، درنا ديك ديال البصله والفلفله ومطيشه وصافي. وهنايا خديت الروز كنت سالقاه حتى هو وقطرته وخليته في الثلاجه كيبرد، زدت عليه شويه ديال الطون وشويه ديال المايس وصافي. وخلاص راه مسلوق في الملحه، ما زدت لا ملحه لا والو، زدت عليه المايونيز راه فيه الملحه. وهنا امينه مسكينه راه كتعاوني والله العظيم، يعني ما حسيتهاش راه متتبعه ديالي والله العظيم بحال كنعرفها شحال هادي، وانا اقسم بالله لا تعرفت عليها يعني غير في اليوتيوب. هكا خدات نمرتي وتعارفنا ومسكينه والله العظيم وجات عندي. اي وحده بغات تجي عندي مرحبا والف مرحبا والله العظيم. البنات مرحبا بكم كاملين، ما كرهتش نشوفكم كاملين وحده وحده وتجيو لعندي ان شاء الله. علاش لا اللي بغات تجي راه داري مفتوحه في باب داري مفتوح في وجهكم في اي وقت وصافي. هنايا البنات خديت هكا داك الروز فرشت الطبسيل فيه شويه ديال الخس
وصافي ودرت البيض مسلوق، وغندير مطيشاتي البنات. ما بقات لي لا خضره لا حتى شي حاجه، لان جاتنا ديك المشكله بنهار السبت، ولحد انا كيتقدى لي راجلي ما مشاش تقدى. فيعني قضيت بداك الشيء اللي عندي. المهم ان مسكينه فرحات وجات ونساتني، هي قالت لك انا ما عندي غرض بالماكله. داكشي يعني لا ما سلقت لا خضره لا حتى شي حاجه، حيت داكشي اللي بقى عندي غير واحد جوج قريعات وخيزو وبطاطا، هما اللي درت يعني في ديك الخضره صوتي. وصافي المهم هادشي اللي كاين ماشي مشكل. مسكينه هي راه قابله علينا باش ما كان. صافي هنايا الدجاجه من بعد ما تحمرات فرشت ليها الخس وحطيتها، وصافي انا غندور ديك الخضيره في الجناب، وديك الشعريه اللي فورت بوحدها في هكا في البرمه هي راه وجدات. وصافي وغادي نديرها هنايا هكا في الجنيبات، وصافي وشليضه والعصير وهكا. المهم البنات داز الصباح ديالنا، عرفتي الماراطون انا وياها تعاوننا، عرفتي غير تغدينا مباشره مشينا مسكينه تعاوننا. هي وجدات هكا شهيوات الكوتي، وتا انا شاركت معكم شهيوات اللي غزالين، ولكن غنحطهم لكم غدا ان شاء الله. غنكمل معكم الروتين باش ما يجيكمش البنات الفيديو طويل. وصافي هذا هو الغديوه ديالنا، اللهم ادمها نعمه واحفظها من الزوال. المهم البنات غادي ندوزو نحطو نتغداو، وغنوض اختكم الماراطون ما كاين غير جري عليا ونجري عليك. المهم البنات انا غنسالي معكم الفيديو حتى الغدا ان شاء الله، ونحط لكم الكماله ديالو. اكيد غادي يعجبكم، شهيوات واعره. وتهلاو ليا فراسكم، وشكرا لكم بزاف يا احلى ويا اغلى متتبعات. راني كنبغيكم بزاف بزاف، وشكرا لكم وبوسه كبيره لكم. حتى الفيديو ديال غدا ان شاء الله. بسلامه عليكم.